بيكن بقري معمول من حتة بريسكت أو دوش كاملة، يتاكل زي ما هو، ممكن يتشوي أو يتحمر ويتحط مع البيض على الفطار أو يتحط على البرجر، بيودي طعم البرجر في حتة تانية ويبقى عالمي. كنت عملت فيديو البيكن قبل كده اللي عملت فيه معالجة للحمة ببودرة الكرفس، ده لينك الفيديو. بس في كومنت جالي هو اللي خلاني أعمل الفيديو ده، وهو إن بودرة الكرفس مش متوفرة بسهولة. بصوا يا جماعة، الشانل دي مش عاملها عشان اعمل فيديوهات اقول لكم ازاي تشووا او ازاي تدخنوا ولا لازم تعملوها بالطريقه دي. الشانل عشان نعرف فيها الاساسيات ونتعلم من بعض ونتعلم مع بعض ونجرب حاجات جديده بالامكانيات المتاحه. وبعد الكومنت ده قعدت افكر ايه البديل اللي ممكن يستخدم لمعالجه اللحمه غير نيترات الصوديوم وبودره الكرفس. وهنا جات لي فكره، ليه ما استخدمش نفس الطريقه اللي عملت بيها السلمون المدخن؟ فاكرينه؟ عموما ده برضه لينك الفيديو وهسيبه في الديسكريبشن، ابقوا اتفرجوا عليه. والطريقه دي استخدمت بيها مكونين 2 بس ومتوفرين بسهوله، ملح وسكر بني. لان الملح والسكر بني كل مكون فيهم بيعتبر ماده حافظه للحمه. وعلى فكره دي اول مره اعمل الطريقه دي، يعني هنجرب ونكتشف النتيجه مع بعض، دي افتكاسه هنشوف نتيجتها ايه. دلوقتي هنعمل الكيور اللي هو الماده اللي هنعالج بيها اللحمه، وهو سهل قوي. لكل كيلو لحمة هنحط 2 معلقة كبار ملح و2 معلقة كبار سكر بني، يعني الحتة 3 كيلو هحط 6 معالق ملح و6 معالق سكر بني. هنقلبهم كويس قوي مع بعض عشان نتأكد ان مفيش اي حتت في السكر لسه مكلكعة جواها. النهاردة هستعمل حتة بريسكت على بعض او دوش كاملة، بس هنقسمها نصين لسببين. اول سبب عشان انا عايز ادخلها التلاجة في كيس لمدة 7 ايام، فالكيس يبقى مكفي عشان هي تبقى كبيرة قوي على كيس واحد. تاني حاجة، الدوش في جزء أدخن من التاني، فبقسمها عشان أطلع الجزئين نفس درجة السوا بالظبط. هبتدي أحط الخليط اللي عملته على اللحمة وأحاول أغطيها كلها من كل مكان على قد ما أقدر، وهنبتدي بالجزء اللي معلهوش دهون لأن ده أهم جزء لازم يتغطى كويس. هحط اللحمة في كيس بس يكون بيتقفل كويس لأنها هتنزل سوائل كتير في التلاجة، وأحاول أخرج منه الهواء على قد ما أقدر وادخلها التلاجة لمدة 7 ايام. كل يوم هطلع اللحمة من التلاجة، ادعكها كويس في بعض واقلبها على الوش التاني وارجعها التلاجة تاني. كده بعد ال7 ايام ما عدوا واللحمة في التلاجة هطلعها واشطفها كويس عشان انزل اي بواقي من الخلطة اللي عليها. جماعة اللحمة دي بقالها 7 ايام قاعدة في الملح، يعني بقت حادقة شوية، فانا هحتاج احطها في مية فترة لمدة ساعة عشان تقلل الحداقة بتاعتها وتسحب الملح منها. واخدين بالكم لون اللحمة بقى عامل ازاي من الكيور؟ دلوقتي انشفها كويس بمنديل واسيبها على الشبكه لغايه ما اجهز السموكر. انا عايز حراره السموكر تبقى ما بين 225 ل 250 فahrenheit، اللي هو بالتقريب كده من 105 ل 120 سلسيوس. كده السموكر جهزت، هحط اللحمه وهحط الترمومتر في نص الحته بالظبط. اللحمه كده وصلت درجه الحراره اللي انا عايزها توصل لها، اللي هي 155 فahrenheit اللي هم 68 درجه سلسيوس. خدت مدة 2 ساعة، بس المدة مش هي دلوقتي المقياس، احنا بنقيس بالحرارة. هسيب اللحمة تبرد خالص وهدخلها التلاجة لغاية بكرة الصبح. سبت اللحمة 12 ساعة في التلاجة. عشان اقطعها محتاج اسوي الجزء اللي في الاول ده، وبعدين اقطعها شرايح رفيعة عكس اتجاه الانسجة، عشان اللحمة قعدت في التلاجة فمسكت نفسها وسهلة انها تتقطع. ده شكلها، ندوقها بقى. فاكرين في اول الفيديو قلت لكم على لينك الفيديو التاني اللي انا عملته قبل كده بتاع البيكن؟ انسوا يا جماعه الفيديو التاني ده خالص، هو مش انا اللي كنت عامله، بس انا بقول لكم سيبكم منه خالص. الفرق السما والارض. الطريقه دي احلى بكتير من الطريقه التانيه، بقول لكم سيبكم منها خالص، مفيش مقارنه اصلا. جربوها وقولوا لي رايكم. سلام.